يشوفك في الاقامة يدي عليك نظره ماشي مليحة، زعما يشوف فيك يقولك بلي هذوما زعما البنات تاع الاقامة وكاع، بصح هي الحقيقة ما رانيش كامل كيف كيف. انا عندي وحده صاحبتي في الاقامة، ديما شغل نقعد بيني وبين روحي نقول هذيك الطفلة نعمه التربية، نعمه الاخلاق. على بالك باللي كل وحده في الاقامة تحوس عليها تلقاها تفري الامور تاع الناس وما تفريش امورها. ديما تعيط لها تقولها راني مريض، تروح تجيب لك الدواء، تقولها مانيش ما كليتش، تروح تجيب لك ماكله تاكل، تقولها راني بردانه تجيب لك غطاء. يعني صح كاين ناس ملاح في كل بلاصة وكاين ناس مش ملاح في كل بلاصة، parce que بزاف ناس دخلوا الاقامة الجامعية كانوا ناس شغل اثروا عليهم صحبه سيئه، اثرت عليهم جبدتهم. انا كنت نشوفهم شغل ناس كانوا هكا بالك مع الاول حابين يقرا، وحنا رانا جايين باش نقرا، وانا جايين باش نتميزوا، ورانا جايين باش نرفعوا راس والدينا. ومن بعد هذيك الصحبة اثرت عليهم شغل جذبتهم. اذا ما لقيتيش صحبه ابقاي وحدك، كوني صاحبة يماك، صاحبة خواتاتك، خالاتك، عماتك، وما تكونيش صاحبة، ما تكونيش مع.